مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا كنت من المتابعين الجدد، اضغط الآن على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد، واضغط على جيم، وشكرا لكم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم لا لونغ فرونسيز، ومرحبا بكم أيضا في هذا الدرس الجديد الذي سأقدم فيه مجموعة من الأفعال مصرفة إلى المستقبل، وسأقوم بتركيب جمل، وأيضا سأشرح متى نستعمل المستقبل le futur. إذن سأستعمل الفعل devoir، le verbe devoir، مثلا je devrais، سيجب، أو j'irai، سأذهب، الفعل avoir. في الدرس السابق أو الدرس 47 قدمت مجموعة من الأفعال مصرفة إلى الحاضر وركبت جمل، والآن سأقدم مجموعة من الأفعال مصرفة إلى المستقبل، وسأركب أيضا جمل، وسأشرح متى نستعمل المستقبل. إذن j'irai سأذهب، je jouerai سألعب، je nagerai، نقول je nagerai سأسبح. هناك من يقول je nagerai، ولكن نقول je nagerai سأسبح. je ferai، هنا je ferai سأفعل أو سأقوم، ولكن سأركب جمل باستعمال مثلا سأركب أو سأفعل. إذن je ferai هي سأفعل أو سأقوم، وفي بعض الأحيان نقول سأركب، في بعض الأحيان نقول سأركب. je ferai le vélo، سأركب الدراجة. je pourrai سأستطيع، je pourrai سأستطيع. je sortirai سأخرج، ليس أخرج، سأخرج، je sortirai سأخرج. إذا مشاهدينا الكرام، هذا الدرس ضمن قائمة تطبيق اللغة الفرنسية المستوى المتوسط، الدرس 48. إذا تطبيق اللغة الفرنسية المستوى المتوسط، الدرس 48. سأبدأ الدرس على بركة الله. je devrais dormir، je devrais dormir، أي سيجب علي أن أنام. قلنا في الدرس السابق je dois dormir، أي يجب الآن، يجب علي أن أنام الآن، je dois dormir. ولكن إذا قلنا je devrais سيجب علي، أي في المستقبل، نحن نتكلم عن المستقبل. je devrais dormir، إذن je devrais سيجب علي، dormir أن أنام، إذن je devrais dormir سيجب علي أن أنام. أو tu devras dormir سيجب عليك، tu devras dormir. il devra dormir، سنحذف اس، il devra dormir سيجب عليه أن ينام، il devra dormir سيجب عليه أن ينام. إذن فقط نضيف في il أو elle. إذا أردنا نقول سيجب عليها سنقول elle devra، سيجب عليها، elle devra dormir. وإذا تكلمنا عن نحن، إذا أردنا نقول نحن يجب علينا أن ننام سنقول nous devrons dormir. إذن أضفنا ONS
nous devrons dormir. ONS إذن nous devrons سيجب علينا نحن. وإذا أردنا نقول سيجب عليكم سيجب عليكم vous devrez dormir. Vous devrez dormir. سيجب عليكم. إذن vous devrez dormir سيجب عليكم أنتم. وإذا أردنا نقول سيجب عليهم إذن هم سيجب عليهم ils devront. Ils devront أضفنا ONT. Ils devront أضفنا ONT. إذن ils devront dormir سيجب عليهم أن يناموا. Ils devront dormir سيجب عليهم أن يناموا. إذن قبل أن أمر إلى الأفعال التالية سأشرح القاعدة. إذن دائما نقول je devrais. إذن AI نضيف AI في je سيجب علي. وأيضا نفس الشكل. إذن أضفنا في je AI سيجب علي. وفي tu في أنت tu نضيف AS. فقط القاعدة نأخذ فقط نعرف أن DEVA تبقى مستقرة. وفي il نضيف A فقط. إذا نضيف AI AS A. في nous نضيف ONS. وفي vous نضيف EZ. وفي il نضيف ONT. نضيف ONT. إذن القاعدة وسأعمل بها في مجموعة من الأفعال التي سأقدمها الآن. إذن الآن سأمر إلى الفعل aller. Gérer à l'école. إذن gérer c'est la conjugaison du verbe aller au futur أي تصريف الفعل يذهب إلى الحاضر. إذن gérer سأذهب à l'école إلى المدرسة. gérer à l'école سأذهب إلى المدرسة. أحاول أن أبسط وأنتم ستفهمون أن هذا بسيط جدا. إذن أحتفظ ب ER هنا أحتفظ ب ER وأغير AI. دائما نغير AI. gérer à l'école. إذا قلت tu أنت tu iras à l'école. إذن à l'école إلى المدرسة. à l'école إلى المدرسة. إذن tu iras à l'école. نحتفظ ب ER. يمكن نقول أيضا il ira سنحذف S. إذن أضفنا AI في je وAS في tu وA في il. وفي nous نضيف ONS nous irons. أضفنا ONS nous irons. و vous irez أنتم nous irons سنذهب نحن. vous irez ستذهبون أنتم. vous irez ستذهبون أنتم إلى المدرسة à l'école. vous irez à l'école ستذهبون إلى المدرسة. ils iront دائما نحتفظ ب ER. ils iront ONT. ils iront أي سيذهبون إلى المدرسة. ils iront à l'école. ils iront à l'école سيذهبون إلى المدرسة. إذن لتصريف الفعل aller إلى المستقبل نضيف AI. نحتفظ ب ER ونضيف AI AS A
ONS و EZ و ONT. لاحظتم أننا احتفظنا ب ER دائما في لا conjugaison. نحتفظ دائما ب ER إذا أردنا تصريف الفعل aller. إذن j'irai, tu iras, il ira, nous irons, vous irez, ils iront. الآن سأمر إلى الفعل التالي وهو jouer. إذن je jouerai au ballon. سألعب بالكرة. je jouerai au ballon. سألعب بالكرة. je jouerai au ballon. دائما سأحتفظ ب jouer au ballon بالكرة. إذن je jouerai ألعب. tu joueras نضع AS كما العادة. tu joueras au ballon. تلعب بالكرة. ستلعب أنت بالكرة. tu joueras au ballon. ستلعب أنت بالكرة. il jouera au ballon. سيلعب بالكرة. il jouera au ballon. سيلعب بالكرة. nous jouerons. nous jouerons au ballon. nous jouerons au ballon. سنلعب بالكرة. nous jouerons au ballon. سنلعب بالكرة. vous jouerez. vous jouerez au ballon. ستلعبون بالكرة. أنتم vous jouerez au ballon. ستلعبون بالكرة. ils joueront. ils joueront au ballon. ils joueront au ballon. سيلعبون بالكرة. إذن نحتفظ بجوي الفعل كما هو في المصدر جوي ونضيف النهايات. إذن في الفعل جوي نحتفظ بجوي كفعل. دائما نحتفظ بجوي ونضيف النهايات المعتادة. إذا نضيف AI AS A ONS EZ ONT ONT. إذا je jouerai, tu joueras, il jouera, nous jouerons, vous jouerez, ils joueront. الآن سأمر إلى الفعل التالي. إذا الفعل الثاني هو nager. مثلا قلنا parfois je nagerai ونقول je nagerai. je nagerai عندما نريد أن ننطق نقول je nagerai. تكتب je nagerai ولكن تنطق je nagerai. parfois je nagerai. parfois وأحيانا سأسبح. إذن parfois أحيانا parfois je nagerai. سأحتفظ بnager الفعل nager يسبح وسأغير فقط AI بAS A وما إلى غير ذلك. إذن parfois je nagerai أحيانا سأسبح. parfois tu nageras. parfois tu nageras أحيانا ستسبح و parfois il nagera أحيانا سيسبح. parfois il nagera. parfois nous nagerons أي أحيانا سنسبح. parfois nous nagerons أحيانا سنسبح. parfois vous nagerez أحيانا سيسبحون. parfois vous nagerez. parfois ils nageront parfois ils nageront. إذن القاعدة تقول إذا قلنا parfois ils nageront أحيانا
يسبحون. إذا القاعدة تقول أننا نحتفظ على nager كما هو في المصدر أي الفعل à l'infinitif، ونضيف AI في je، وAS في tu، وA في il، وONS في nous، وEZ في vous، وONT في il. تصبح je nagerai، tu nageras، il nagera، nous nagerons، vous nagerez، ils nageront. إذا الآن سأمر إلى الفعل faire. الفعل faire. Je ferai du vélo. Je ferai du vélo. سأركب الدراجة. Je ferai du vélo. سأركب الدراجة. هنا قلنا je ferai، يمكن أن أقول سأفعل أو سأقوم أو سأركب. du vélo أي الدراجة، du vélo الدراجة. إذن je ferai du vélo سأركب الدراجة. سنحتفظ في هذا الفعل ب FER وسنغير AI فقط. إذن في je ferai سأركب أو سأفعل، tu feras tu feras نضيف S، tu feras du vélo ستركب الدراجة أو ستقوم بالركوب في الدراجة. tu feras du vélo. il fera نحذف S، il fera du vélo. il fera du vélo سيركب الدراجة أو سيفعل أو سيقوم بركوب الدراجة. nous ferons nous ferons نضيف ONS في nous ferons نضيف ONS. nous ferons أي سنركب أو سنقوم بشيء ما. nous ferons. vous ferez vous ferez ستركبون أو ستقومون بشيء ما أو ستفعلون شيء ما. vous ferez. ils feront ils feront du vélo سيركبون أو سيقومون بشيء ما. ils feront يركبون أو يفعلون أو يقومون بشيء ما. إذن ils feront. إذن القاعدة تقول إن كنا نريد تصريف الفعل faire إلى المستقبل نحتفظ ب faire FER. دائما نحتفظ ب FER ونضيف النهايات. إذا نضيف النهاية AI AS A ONS EZ ONT. إذن je ferai tu feras il fera nous ferons vous ferez ils feront. الآن سأمر إلى الفعل التالي وهو الفعل pouvoir. إذن الفعل pouvoir je pourrais sauter dans l'eau. je pourrais sauter dans l'eau. سأستطيع أو سيمكنني القفز صوت القفز dans في l'eau الماء. إذن je pourrais سأستطيع sauter القفز dans l'eau في الماء. je pourrais sauter dans l'eau سأستطيع القفز في الماء. سنحتفظ ب pourrait وسنغير AI. إذا تكلمنا عن tu pourras نضيف S،
tu pourras sauter dans l'eau. Il pourra sauter dans l'eau. إذن tu pourras sauter dans l'eau. تستطيع القفز في الماء. أنت تستطيع القفز في الماء. Il pourra sauter dans l'eau. Il pourra نحذف S نضيف فقط A. Il pourra sauter dans l'eau. إذن احتفظنا ب P O U R R ونضيف A فقط. Il pourra أو للمؤنث elle pourra sauter dans l'eau. أو nous pourrons نستطيع نحن نستطيع vous pourrez نضيف EZ vous pourrez تستطيعون أنتم vous pourrez ils pourront يستطيعون أضفنا أنت إذن ils pourront sauter dans l'eau يستطيعون القفز في الماء ils pourront sauter dans l'eau. إذن القاعدة تقول أننا سنحتفظ ب P O U R R أي سنحتفظ ببداية الفعل ونضيف AI AS A ONS EZ ONT AI AS A ONS EZ ONT. Je pourrais, tu pourras, il pourra, nous pourrons, vous pourrez, ils pourront. وبذلك يمكننا أن نركب جمل عديدة باستعمال هذه التصريفات. يعني أننا صرفنا الفعل إلى المستقبل. Je pourrais sauter dans l'eau, tu pourras sauter dans l'eau وهكذا ولك. إذن سأمر إلى الفعل الأخير وهو sortir. إذن je sortirai maintenant de l'eau. Je sortirai maintenant de l'eau. سأخرج الآن من الماء. Je sortirai سأخرج maintenant الآن de l'eau من الماء je sortirai maintenant de l'eau سأخرج الآن من الماء. سأحتفظ ب sortir الفعل sortir وسنغير AI. إذن tu sortiras ستخرج tu sortiras maintenant de l'eau ستخرج الآن من الماء. il sortira سنحذف S. il sortira maintenant de l'eau سيخرج الآن من الماء. il sortira maintenant de l'eau. nous sortirons أي سنخرج nous sortirons maintenant de l'eau سنخرج الآن من الماء. nous sortirons maintenant de l'eau. vous sortirez maintenant de l'eau. vous sortirez maintenant de l'eau. ستخرجون الآن من الماء. ils sortiront سيخرجون الآن maintenant ils sortiront maintenant سيخرجون الآن de l'eau من الماء. إذن القاعدة تقول أننا سنحتفظ بالفعل sortir ونضيف النهايات التي سألونها بالأزرق. إذن النهاية AI في je وAS في tu وA في il وONS في nous وEZ في vous
و ONT في il الجمع. إذن je sortirai, tu sortiras, il sortira, nous sortirons, vous sortirez, ils sortiront. إذن سأقرأ الجمل التي قمت بتركيبها وسأبدأ من الأسفل. Ils sortiront maintenant de l'eau. Je pourrai sauter dans l'eau. Je ferai du vélo. Parfois je nageais. Parfois je nageais. Je jouerai au ballon. J'irai à l'école. Je devrais dormir. إذا قمت بتصريف الفعل devoir. مثلا je devrais سيجب، والفعل aller gérer سأذهب، والفعل jouer je jouerai سألعب، والفعل nager je nagerai سأسبح أو je nagerai، أو الفعل faire je ferai سأركب، والفعل pouvoir je pourrai سأستطيع، والفعل sortir je sortirai أخرج. إذن أشكركم مشاهدينا الكرام على تتبعكم لهذا الفيديو، وأطلب منكم أن تشاركوا هذا الفيديو مع أصدقائكم وأحبابكم عبر الواتساب أو الفيسبوك أو تويتر لكي تعم الفائدة. وأيضا أطلب منكم الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. وشكرا لكم، وإلى لقاء آخر فيديو آخر إن شاء الله. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم لا لونغ فرانسيز. من أراد مشاهدة برنامج تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر فلينزل إلى أسفل الفيديو وليضغط على لا لونغ فرانسيز، وسيجد جميع قوائم تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين. إذا كنت من المتابعين الجدد اضغط الآن على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد، واضغط على جيم، وشكرا لكم.